السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى أنكم تستفيدوا في هذا الفيديو إن شاء الله اللي غادي نطرقوا فيه les verbes du troisième groupe au présent de l'indicatif. Les verbes du troisième groupe, الأفعال ديال التروازيام جروب، les verbes du troisième groupe au présent de l'indicatif في الحاضر. غنطرقوا لها دائما بشكل بسيط كيف ولفنا معكم. ان شاء الله نبداو بطريقه اللي غادي تحفظوا فيها، يعني تحفظوا بها الطريقه اللي غتحفظوا بها، يعني هاد لي فيرب وما عمركم تنساوهم. وما ننساش نقول بانه لا كونجيغيزون هي راه كتبغي الحفاظه. فايت سولتني واحد يعني الام ديال تيمي قالت لي واش الفهم ولا الحفظ؟ انا كنقول لها الحفظ. الحفظ بزاف ديال الحفظ، ومن بعد فهم. من بعد فهم لو فيرب شنو كيقولوا. هذا الحفظ، حفظوا، خاص تحفظوا. ومن بعد الفهم ما غاديش نستغنوا عن الفهم، ضروري الفهم، ولكن هو كيبغي الحفظ. ها انت فهمتي لو فيرب، ولكن خاص تحفظ كيفاش كيتكتب. كيفاش كيتكتب راه كنحفظوه ماشي كنفهموه، فهم؟ كنحفظوه. ولو فيرب شنو كيعني راه كتفهمو، فهم؟ اذا نبداو. عندنا غنبداو بلو فيرب الي. لو فيرب الي اللي هو كيتستعمل بزاف في اللغه الفرنسيه. لو فيرب الي او بريزون هو je vais, tu vas, il, elle, on. هاد الثلاثه كلهم va، يعني هما ثلاثه troisième personne de singulier. nous allons, vous allez, ils vont. nous allons, vous allez, ils vont. لاحظوا داك لو فيرب aller فيه je vais, tu vas, vais, elle va, vais, ils vont, vais. je, eux, tu, eux, ils, ou elle avec s كلهم فيهم ديك في. ولكن في نو او فو كترجع ديك دو زيل اللي كانت في الانفينيتيف ديال لو فيرب الي. الي لو فيرب الي رجعوا دوك دو زيل في نو او فو. كنقولوا نوز الون فوز الي. تلامت كيطيحوا في الفخ ديال انهم ملي كيبدا جو في tu vas il va nous avons vous avez ils vont كيكمل على في فنو وفو. لا، راه nous avons و vous avez ديال لو فيرب avoir ماشي لو فيرب aller، ديال لو فيرب avoir. مزيان. اذا خصنا نحفظوا كيفاش تكتب جو في في ا اي اس، tu vas في ا اس، il va في ا. اذا في ديما كاينه عندي في الاولى جو ا اي اس، الثانيه ا اس، الثالثه ا. مزيان. nous allons deux ال، جوج ديال ال. vous allez جوج ديال ال، او ان اس زد في التيرمينيزون، او ils vont في او ان تي. مزيان. نمشيو لو فيرب دير و لو فيرب فير. هاد الجوج كيتجمعوا غالبا في درس واحد في الكتب القدام، يعني في البرامج القديمه اللي كانت. علاش؟ حيت هما كيتشابهوا، كيتسالاو بجوج بايغ او، غير هو دير فيه غير اي، وفير فيها ا اي. مزيان. اذا نشوفوا جودي تي دي، شوفوا جودي و تي دي بحال بحال، مشات لينا ديك ايغ او وزدنا اس. il دي خلينا يعني درنا لها تي في الاخر. اذا جودي و تي دي الا حفظت غير جودي راه تي دي حتى هي كتكتب دي اي اس. il دي كتكتب تي على فا. نشوفوا فير جو في tu fais elle fait، نفس الديكور ديال دير، نفس الشيء. اس اس تي اس اس تي او ار او هي اللي تحيدات في لو فيرب. نمشيو لنو. نو ديزون او فير نو فوزون. نو ديزون نو فوزون، هي كتنطق نو فوزون واخا مكتوبه نو فيزون. نو فوزون. اذا نو ديزون كتبقى يعني بحال هذيك اللي كانت عندنا في جو وزدنا ليها شنو او ان اس. مزيان. غير هو في فو ما عندناش او زد في الاخر، وانما فو ديت فو فات، فو ديت فو فات، فو ديت فو فات. هذه خص تحفظوها بزاف. ثم il avec اس ils disent، هنا ما كاينش تشابه. ils font، ils font غادي يشبه لينا لشكون؟ لو فيرب aller. ils vont ils font. لو فيرب aller ils vont، لو فيرب faire ils font. اما لو فيرب dire كيحتفظ ب ان تي ديالو كيف بزاف ديال لي فيرب في لو بريزون. مزيان. نمشيو للبوفوار. الا قلنا بوفوار ضروري نقولوا معاه خوه
vouloir حيت تا هما شوف je peux tu peux il peut نشوفوا vouloir je veux tu veux il veut شوفوا les terminaisons x x t x x t بحال اذا هاد جوج خوت راه كيتشابهوا بزاف غير كيختلفوا في ديك بي و يعني بوفوار عنده بي في الاول و فولوار عنده في في الاول مزيان نمشيو لنو و فو nous pouvons vous pouvez نشوفوا فولوار nous voulons vous voulez مزيان اذا حيت هذا سميتو فولوار اذا ديك ال كترجع في نو كيف قلنا مع لو فيرب الي وفي بوفوار ديك في ديالو كترجع حتى هي في نو و فو وكتبقى حتى في ال افيك اس اللي كنقولوا فيه ils peuvent وفي فولوار كنقولوا ils veulent اذا نقراو بوفوار je peux tu peux il peut nous pouvons vous pouvez ils peuvent je veux tu veux il veut nous voulons vous voulez ils veulent واخا ناري كاينه واحد الملاحظه خص ضروري نعرفوها شكون هي ان je tu il sans s et il avec s في pouvoir ou vouloir كنلقاو تما je peux tu peux كنلقى e وحتى في il avec s e ولكن nous vous كنلقى او u يعني هذه خص ضروري تحفظ داكشي علاش قلت لها حفظ nous pouvons vous pouvez nous voulons vous voulez ياك مزيان اذا غير في نو او فو تما فين كيكون او عاد او اما في جو تي ال افيك اس كيكون فيهم او يو مزيان نشوفوا بارتير je pars tu pars il part nous partons vous partez ils partent اشنو سمعتو nous partons vous partez ils partent ديك تي ديال بارتير رجعت من nous ou vous و elle avec s je pars tu pars بحال p a r s و il sans s la terminaison هي t بحال pouvoir بحال vouloir بحال faire بحال dire كنلقاو terminaison هي s s t s s t a n s z e n t مزيان غير faire ما قبلتش لينا ديك e n t هي و الي كانت فيها o n t ولكن ils font و ils vont راه ماشي فيتور راه بريزون واخا تشوفوا او ان تي مفهوم حيت فيتور ماشي هكا داير اذا je pars tu pars il part nous partons vous partez il part هذا لو فيرب بارتير هو كيشبه لواحد فيرب اخر هو sortir كنقولوا je sors tu sors il sort نفس لي تيرمينيزون اس اس تي nous sortons vous sortez ils sortent بحال هذا مفهوم نشوفوا prendre عنده كاع عائلته اللي كيتسالاو prendre بحال prendre apprendre surprendre comprendre ديما كنسمع prendre في الاخر كلهم كيتصرفوا بحال هذا زائد دوك لي بريفيكس اللي تزادوا في الاول comprendre دي كوم ياك ديما كنزيدها الا كانت comprendre و surprendre اذا كنخلي لو فيرب هكاك ولكن في الاخر ديالو كيبقى ديما بحال prendre كيفاش كيتصرف prendre كنحيدوا ليه ار او كنديروا je prends tu prends il prend ds d وهاد دي ديال prendre كتختفي في نو و فو و ال افيك اس شنو كيولي لنا كيولي نو برونون بواحد ان فو بروني بواحد ان اذا او ان اس على فان و زد على فان ils prennent بجوج ديال ان مزيان لي فيرب الاخرين اللي عندهم دي ار او في الاخر بحال vendre مثلا vendre هو ما كتحيدش ليه دي في نو و فو و ال افيك اس كتبقى كنقولوا نفس لي تيرمينيزون كنقولوا جو فون تي فون il vont كنحيدوا ار او كنديروا دي اس دي ولكن كنقولوا نو فوندون فو فوندي il vend في الاخر اذا ديك الدي كتبقى نو فوندون فو فوندي prendre ما بقاتش ديك الدي تحذفات نو فوندون فو فوندي il vend وفوندر ما فيهش جوج ديال ان ماشي غير فوندر بوحدو ولكن كاع لي فيرب الاخرين اللي كيتساووا بالدي ار او مزيان نشوفوا فونير الا قلنا فونير ضروري نقولوا معاه خوه اللي هو تونير فين كيختلفوا فونير و تونير راه غير فونير كيبدا في
وتونيغ كيبدا بالتي. واحد شويه نقولوا المعنى ديال هاد لي فيرب شنو كيعني. اذا فونيغ كيفاش كيتصرف؟ جو فيان ماشي جو فوني، لا جو فيان في اي او ان اس، في اي او ان اس. جو فيان tu viens متشابهين. il vient je tu درنا اس اس في terminaison، il vient درنا تي في terminaison. nous venons vous venez ils viennent، nous venons vous venez تحذفات ديك اي، ماشي nous viendons vous venez، لا nous venons vous venez اي تحذفات في نو و فو، ما كتبقاش ديك اي، كتبقى غير في جو او تي او ال او ال افيك اس. ديما نو او فو كنلقى فيهم واحد الاختلاف، يعني شي حاجه تحذفات ولا تزاد. اذا نو فونون فو فوني، ils viennent بجوج ديال ان. تونيغ كما قلنا غيكون جو تيان tu tiens il tient، nous tenons vous tenez ils tiennent. حيد غير في ودير بلاصه هاد تي غيعطيك لو فيرب تونيغ. voir je vois tu vois، لاحظوا اير تحذفات، جو فوا tu vois il voit، جو فوا tu vois بحال بحال اس اس، و il voit تي الف. nous voyons vous voyez ما كتكونش عندنا اي، كتكون عندنا y. nous voyons vous voyez، اذا تحذفات ديك اي. il voit، لاحظوا بان او اي يعني ديك اي بقات بحال جو او تي او ال سونز اس، اذا حتى ال افيك اس كتبقى فيه اي ما فيهش y. اذا او ان تي الف terminaison ديال بريزون او ان تي كيف شفتوا مع بروميير جروب. مزيان، اذا هذا الشيء اللي كاين. اذا الي يعني ذهب، انا غادي ندير هذه ولا هذه، جو في الي ولا غندير ولا هذا. ذهب دير قال، فير فعل عمل، بوفوار يعني امكن يمكن، جو بو يمكنني، بارتير يعني ذهب رحل ذهب. prendre أخذ تناول أمسك، هادو المعاني ديالهم بالعربية. venir يعني جاء، je viens يعني جئت، voir يعني رأى، vouloir يعني أراد يريد. مزيان، إذا بالنسبة لو فيرب vendre كما قلت قبيلة ها هو هنايا، je vends tu vends il vend، ds ds d. nous vendons vous vendez ils vendent، قلنا دي كتبقى في نو او فو و ال افيك اس او ان اس زد او ان تي. مزيان. tenir قلنا هو خو venir، je tiens tu tiens il tient nous tenons vous tenez ils tiennent، بحالو بحال venir. مزيان. هذا الفيديو خصكم تعاودوه بزاف، وخاص تحفظ، خاص ضروري تحفظ شويه باش تعقل عليهم. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.